السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا في احوال طيبة ان شاء الله، يعني الله يجعلكم هاد الفترة ديال ال Vorbereitung بالضبط دوز دغيا، حيت عارف شحال كدوز. صراحة الله كدوز ثقيلة وما تتبغيش دوز. Alors ندخلوا في الموضوع نيشان بلا ما نبقاو يعني نكثر في الهضرة عليكم. اولا شكرا على 59 مشترك، ما بقى والو ل100,000 ان شاء الله. شكرا بزاف، شكرا بزاف على الميساجات ديالكم، على les likes ديالكم. نبداو. Alors اليوم شنو غادي نخدمو؟ غادي نخدمو واحد جوج تيمات في Lesen هما الاولين، يعني كيف كنقولوا حنايا نشدو بهم ال rythme. واحد جوج تيمات مازال ما عمرنا خدمناهم، اللي هما الالعاب وال Tanzkurs. وغندوزو مباشرة للعدو اللدود ديالنا كلنا، اللي ما عرفتش علاش صراحة الله الناس كيجيبو فيه zéro. غندوزو لل Schreiben وغندوزو للطريقة ال efficace كيفاش انه نجيبو نقطة زوينة في Schreiben. Alors تأكد بعدا واش هادشي كيتراكوردا. OK، كيتراكوردا. Alors قلنا اول تيمة غنخدمو هي Teil 1 في Lesen، غنخدمو الالعاب، alte Spiele. بعدا باش نتفاهموا على واحد النقطة، انا هنا ما كنشرحش لك الكلمات، ما كنشرحش لك les mots، ما كنعطيكش ال synonymes. انا هنا كنعطيك ال clé خويا اختي، انا هنا كنعطيك clé، هاك الساروت، سير نجح، جيب ال certificat ديالك واجي. انا هنا ماشي كنعلم اللغة وماشي كنعلمك كيفاش تهضر بها، انا كنعلمك القوالب كيفاش تمشي تجيب نقطة واعرة في الامتحان ان شاء الله وتجي. اتفقنا عليها؟ اتفقنا عليها. Alors نبداو بلا ما نبقاو نتعطل بزاف. نبداو في التيمه الاولى ديالنا اللي هي alte Spiele. يلا شنو كنا قلنا كنديرو؟ اول حاجة في القاعدة ديال التعلم ولا في القاعدة ديال باش اننا نشد التيمات في عقلنا، اول حاجة كنخدمو في PDF مصحح. اول حاجة كنخدمو في PDF مصحح. ثاني حاجة شنو هي؟ كنقراو الجمل اللي عندنا، ما تنقراوش الجمل اللي ما عندناش. هذه ضرورية. علاش؟ حيتاش هذه لعبه عقل، العقل ولد الحرام ديالنا حنا، راه الا قريتي ليه شي حاجة تيبقى مكابطيها واخا كتنساها، راه في اللاوعي ديالنا داكشي تيبقى مكابطي. ما تقراش شي جملة ما كايناش، بحال مثلا هاد C هادي يا معاش بيلزاخن، هادي ما نقراوهاش. علاش؟ حيتاش une fois غتقراها من بعد ملي غادي تقراها في تمرين عادي بحال هكا، une fois غتقراها عقلك غادي يبدا يلاجي واحد جوج سيركويات في عقلك يبداو يتلاقاو، هاد الجملة كاينه، هاد الجملة كاينه، فهمت؟ يعني لعبه عقل كنلعبو حنا هنايا، ما تقراش الجمل اللي ما عندكش. Alors نبداو. عندك اول جملة alte Spiele stärken das Miteinander. عاود معايا، alte Spiele stärken das Miteinander. الجملة الثانية Dinge zum Anfassen bleiben beliebt. Dinge zum Anfassen bleiben beliebt. الجملة الثالثة kleine Zeuge mit langer oder mit langer Geschichte. Kleine Zeuge mit langer Geschichte. الجملة الرابعة اللي هي F naturgetreue Handarbeit für das Kinderzimmer. Naturgetreue Handarbeit für das Kinderzimmer. والجملة الأخرى اللي هي Überfluss im Kinderzimmer. Überfluss im Kinderzimmer. وانت وقف الفيديو، وقف يا اختي الفيديو، قراوهم كاملين تاني، قراو هاد الخمسة الجمل، ما تاخذش منكم دقيقة، قرا كل جملة جوج المرات ثلاثة وكمل معايا الفيديو. دابا شنو غادي نديرو؟ ثاني حاجة في الخطة ديالنا ولا في ال méthode ديالنا، كنمشيو لل PDF اللي ما مصححش هو هذا، وكنعلمو الجمل اللي عندنا باش هنا فين عقلنا كيكابطيهم ديال بصح. Alors غنبداو نقراو دابا. قلنا alte Spiele stärken das Miteinander. Voilà هادي كاينه، كنعلموها بحال هكا. B Dinge zum Anfassen bleiben beliebt. Voilà هادي كاينه حتى هي. Je mehr Spielsachen, desto bla bla bla، هادي ما كايناش. Kleine Zeuge mit lange Geschichte، هادي كاينه. Messenfestigung، هادي ما كايناش. Naturgetreue Handarbeit für das Kinderzimmer، هادي كاينه. Technik Spielzeug von، هادي ما كايناش. ها Überfluss im Kinderzimmer، هادي كاينه. Alors سالينا الخمسة ديالنا. هنا كتسالي المهمة ديال ال PDF بلا تصحيح. نحيدو هادشي باش نرجعو ليه ما نلقاوش قدامنا. غادي نرجعو لهنا. دابا غادي نبدا نعقل على الكلمات، غنبدا دابا نكابتي الكلمات، يعني كل عنوان غنخدم ليه les mots clés ديالو مع النص. انا عارف les mots clés غنعطيهم لك دابا، فهمت؟ ولكن انت في التيمات الاخرين شنو غدير؟ غتمشي اول حاجة للنص وغتقلب على شي كلمة كاينه في العنوان، فهمت؟ Par exemple نخدمو العنوان الاول مثلا ونشوف واش كاينه Naturgetreue Handarbeit für das Kinderzimmer. الكلمة هنايا المفتاح اولا ال mot clé هنايا اللي غنعقلو عليه هو Handarbeit. Handarbeit، غنمشيو لل texte واحد ونقلبو على Handarbeit واش كاينه ولا لا. هنا ما كايناش Handarbeit. هنا شنو كاينه؟ كاينه Puppenfabrik. هاي Puppenfabrik. Puppenfabrik شنو هي؟ هي مصنع للدمى. مصنع للدمى شنو كيفاش كيتصنعوا؟ Normal الدمى دمية كيفاش كتصنع؟ كتصنع يدويا ياك ولا لا؟ ديك الدمية اللي كتخيط باليد وكيدير لها ديك عينيها بالصدف، فهمتي؟ صدفة وكيبقاو يخيطوها بالبرا وداكشي. يعني هذا c'est un واحد العمل اللي يدوي، Handarbeit. هكا باش كنربطو les mots clés. هذا مثال زوين هذا. يعني دابا حنا في اول مثال عندنا في هاد ال thème هادي ما تلقاوش الكلمة نفسها في ال texte، وانما كنلقاو واحد الربط. يعني كنديروا واحد الربط في عقلنا به باش كنعقلوا ديما على الكلمة. Alors قلنا Handarbeit باش نعقلوا عليها Puppenfabrik. Handarbeit Puppenfabrik اللي هو الدومه. المهم عقلي على Puppen هي دمية، صافي. Handarbeit مع دمية Puppenfabrik. Alors جوج قلنا kleine Zeuge mit langer Geschichte. Alors غنعقلوا على kleine Züge شنو هما؟ هما القطارات الصغيرة، ياك؟ غنمشيو لل texte جوج وغنشوفو شنو. هنايا كاين واحد المشكل. شنو هو المشكل؟ هو انه خاصك ضروري تعرف ال synonyme ديال، اولا ماشي ال synonyme، تعرف المعنى ديال واحد الكلمة. بحال مثلا انا باش كنت عاقل عليها شخصيا كنت عاقل عليها und kleinen Eisenbahnfans. Kleinen Eisenbahn شنو هما kleinen Eisenbahn؟ هما السكك الحديدية الصغيرة، مفهوم؟ انا عاقل عليها بحال هكا، يعني train Zug train عاقل عليه مع Eisenbahn، اولا غتعقل مثلا train مع Bahn، ها هي Bahn كاينه في وسط من هنا Eisenbahn، كاينه Bahn، ها هي Bahn اخرى، فهمت؟ يعني غتعقل ليا على الكلمة بحال هكا. Alors قلنا اول كلمة شنو هي؟ هي Handarbeit، معاش عقلنا عليها مع Puppenfabrik، voilà. ثاني كلمة kleine Züge، معاش عقلنا عليها؟ عقلنا عليها مع kleinen Eisenbahn. Eisenbahn هما السكك الحديدية، صافي. كملوا نتمنوا. ثلاثة قالك Dinge zum Anfassen bleiben beliebt. حتى هنا voilà، عرفتي ال thème زوينة صراحة، والله حتى زوينة، فيها ألعاب العقل. Dinge zum Anfassen bleiben beliebt. حنا باش نكاب، علاش غنكاب، باش غنكاب، شنو غنكابتيو يا رب؟ غنكابتيو bleiben beliebt، bleiben beliebt. وانا نقول لك علاش. غنمشيو ل texte 3. Texte 3 باش كيبدا ب gedruckten Büchern. شنو هما gedruckten Büchern؟ هما الكتب المطبوعة، الكتب اللي قرينا فيهم حنا كاملين. الكتب المطبوعة، هي gedruckten Büchern. gedruckten Büchern غيبقاو ديما محبوبين، ديما غيبقاو محبوبين. bleiben beliebt، حيتاش ملي غادي تجي وغادي تقرا هاد العنوان هذا وغتقرا داك النص ثلاثة كامل وما غتلقى حتى شي كلمة. هنا فين كيجي الدور ديال انك خاصك ضروري تربط الكلمة مع الكلمة اللي كاينه في النص، خاصك تربطها، غدير لها واحد الربط، فهمت؟ Alors قلنا gedruckten Büchern هما الكتب المطبوعة، مالهم؟ كيبقاو ديما محبوبين، فهمتي؟ ديما محبوبين. راه كاينه دابا التكنولوجيا ولكن باقي كنقراو بالكتوبه، فهمتي؟ وباقي كنقراو الكتوبه، وباقي كاين كتابات فيهم كتوبة والناس كيمشيو يقراو كتوبه. يعني الكتب المطبوعة ديما غيبقاو محبوبين. ثلاثة مشات. ربعة، قلنا ربعة alte Spiele stärken das Miteinander. هنا باش غنعقلو، bien sûr غنعقلو على Spiele او لا alte Spiele، المهم Spiele، غنعقلو على Spiele. غنمشيو لل Text 4، غتلقى فيه بزاف ديال Spiel، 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 Mitspieler، Spiel. كاين واقيلا هنا شي Spiel، شي حاجة هنايا Spiel، das Spielen، صافي. هاي Spiel تاني اخر هنا، شو عامر ب Spiel، عامر بها، عامر. قلبو تاني، هاي Spiel. المهم هادشي لقيناه، الا لقيتي شي حاجة اخرى علموها تاني. Alors مفهوم؟ عندك alte Spiele مع ال Text ديالها في بزاف ديال Spiel، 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 صافي. نمشيو لل Text 5 او لا العنوان الخامس، عفوا العنوان الخامس اللي هو هذا Überfluss im Kinderzimmer. Überfluss im Kinderzimmer، هنا غنعقلو على Überfluss. غنمشيو لل Text 5. Okay، خصنا نقلبو على Überfluss فين كاينه. هاي überflüssig، هاي Überfluss معاياش؟ مع Überfluss نفسها، Überfluss لا überflüssiges. المهم صافي عقلنا عليهم كاملين. يعني دابا اشنو غنديرو؟ غادي نمشيو ثاني ال PDF اللي مصحح وغادي نخدمو. Alors حنا عارفين الجمل اللي كاينين دابا، يعني دابا شنو غندير؟ ما غنبقاش نعلم مثلا الجملة كاملة هكا، لا دابا غنعلم الكلمات. عقل معايا هكا غدير في الامتحان نيت، راه اول حاجة خاصك تعقل عليها هي الكلمة، غتعقل اول حاجة على الجملة، وفي ديك الجملة خاصك تعرف الكلمة شنو هي وشنو رابط بها انت. Alors حنا alte Spiele باش عاقلين عليها، قلنا عاقلين ب alte Spiele، زيد هذا كاين باش عاقلين عليه. Dinge zum Anfassen bleiben beliebt، voilà عاقلين عليه bleiben beliebt. وباش رابطينو شنو هما الحوايج اللي كيبقاو ديما محبوبين؟ Voilà الله يعطيك الصحة. هذا كاين، لا ما كاينش، هذا كاين، voilà كاين باش معلمينو kleine Zeug، voilà. وباش معلمينو راه كاين تما، هذا كاين، هذا كاين، هذا ما كاينش، هذا كاين، كاين. شنو الكلمة؟ Handarbeit. وباش ربطناها بديك اللعيبة، voilà. Technik كاين، لا. Überfluss im Kinderzimmer، voilà كاين Überfluss. صافي سالينا 1 2 3 4 5، voilà. اش غنديرو دابا؟ غادي نمشيو دابا لل Text الاول، غنقراو غنلقاو الكلمة، une fois نلقاوها صافي، ما كيهمناش هادشي الاخر، صافي. يلا سير. Voilà لقينا الكلمة، الكلمة هي Puppenfabrik ولا Puppen الدمى. انا نرجع لكم هاني دمية، دمية، دمى باش معلمين هنايا. Voilà Handarbeit. Okay ال Text الثاني. Voilà لقيناها شنو هي؟ Kleinen Eisenbahnfans، Kleinen Eisenbahnfans، Kleinen Eisenbahnfans. قبل ما نقولها لك نقول لك شنو هي، انا نمشيو نعرفو بعدا مع من كاين. مع من كاينه؟ voilà، كاينه مع هنا جوج. Kleinen Eisenbahnfans هما سكك حديديه صغيره. المهم Eisenbahn هي سكة حديديه. Voilà، ثلاثة سهلة. Gedruckten Büchern معاش عاقلين عليها، معاش رابطينها. مال gedruckten Büchern؟ مال الكتب المطبوعة؟ Bleiben beliebt، voilà، كيبقاو محبوبين. Voilà، هذا ساهل، هذا تا هو فيه Spiel هنا، Spiel هنا، Spiel هنا، نجي تاني Spiel هنا، فيه بزاف Spiel. ها هي Spiel هنا تاني، ها هي Spiel، ها هي Spiel، فهمتي؟ فيه عامر ب Spiel، عامر ب Spiel. Alors هذا مع من؟ Voilà، مع Text A ولا مع المهم العنوان A. 4، عندنا 5، 5 ما غاديش نضيعو الوقت. Überflüssiges، صاحبي صافي، تقرا بشوية عليك نتايا، بشوية عليك اختي، تقرا طاق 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 طاق، غتلقى überflüssiges هنا. 5 مع überflüssiges، هاهي voilà مع 5. سالينا ال Thema الاولى، غنمشيو لل Thema الثانية اللي هي Tanzkurs. لا ماشي هنا يا ربي، هنا Tanzkurs، ولكن هنا فين هي؟ هنا صبر نعرفو هنا فين كاين. سمحوا لي دقيقة دقيقة دقيقة. Tanzkurs ها هو. Alors اول حاجة كنديرو غنزربو على هادي دابا، حيت ولينا عارفين structure زعما كيفاش غنخدمو، la stratégie كيفاش غنخدمو، غنزربو عليها. Alors اول حاجة غنقراو الجمل اللي عندنا. Freie Plätze im Tanzkurs، freie Plätze im Tanzkurs، verändertes Freizeitverhalten von Jugendlichen. Höher, schneller, weiter, Suche nach dem Nervenkitzel. Hilfen für überforderte Schüler. Keine Zeit für Langeweile. Alors انت شنو غدير دابا؟ غتوقف الفيديو، غتقرا كل وحده جوج المرات، فهمهم الا بغيتي تفهم فهمهم، اصلا ضروري خاصك تفهم، وكمل معايا دابا. نمشيو دابا لهنا وغادي نعلمو على الجمل اللي عندنا صحاح. Alors الجملة A freie Plätze im Tanzkurs كاينه، هادي ما كايناش، لا ما كايناش، في عندها هادي كاينه، schneller weiter هادي كاينه، عفوا المهم بحال هاد، هادي كاينه، هادي كاينه. جاوني 4 متساتفين هنايا، Voilà جاوني 4 متساتفين. OK عقلنا عليهم. غادي نجيو دابا وغادي غادي غادي نعلمو كل وحده بالكلمات ديالها. Alors عندنا höher schneller، شنو هما؟ Höher اعلى واسرع. غنعلموهم بهاد الكلمات هادي، وحنا انا غادي نربط لك باش تفهم. Höher schneller يعني شي حاجة اللي عالية وشي حاجة اللي سريعة. انا نربط لك واحد واحد مع غتقرا der Begriff Extremsport. Extremsport شنو هي Extremsport؟ هي الرياضات الصعبة، الرياضات يعني الخطيرة. الرياضات الخطيرة هما اللي تيكونوا اسرع، يعني بحال مثلا الطوموبيلات ديال التساطيح وداك الشيء، اولا سباق السيارات، فهمتي، كيكونوا صراع وداك الشيء. وعاد كيكونوا وكاينين ثاني höher، يعني ال Extremsport يعني كاينين الرياضات مثلا ديال التسلق، شي واحد كيتسلق شي جبال ولا شي حاجة، يعني كيتسلق شي حاجة اللي عالية بزاف، فهمت. Alors هادي هي الكلمة ديالنا Extremsport معاياش مع höher schneller صافي. Also. Text جوج قلنا في Andachts Freizeitverhalten von Jugendlichen. شوفوا هنا هنايا عندك Freizeitverhalten، انا كنت عاقل عليها بهادي. غنمشيو لجوج و une fois غنقراو غنلقاو Freizeitaktivitäten. المهم غنلقاو Freizeit. Also قلنا Freizeitverhalten، نقدرو نحيدو هاد Verhalten نديرو غير Freizeit. واخا تكون كلمة مركبة، راه كلمة مركبة من جوج الكلمات، فهمتي؟ انا خديت هاد الكلمة هادي Freizeit، بغيتي تاخد حتى Jugendlichen خودها، راه كاينة، ها هي دير Jugendlichen حتى هي، غتمشي لل Text جوج غتلقاها ها هي Jugendlichen. صافي هادي ساليناها. نمشيو للثالثة، قلنا Hilfen für überforderte Schüler. غنعقلو عليها überfordert. Überfordert شنو هي؟ مرهق، مرهقين. شي واحد مرهق يعني شنو فيه؟ فيه Stress ياك، مستريسي. شي واحد مرهق يعني مستريسي. المهم les Schüler ديما تنعرف، عفوا اذا تصوبي او لا مثلا كتلقى يعني الدراري اللي تيقراو في المدرسة ما تلقاهم مستريسين مع الامتحانات مع نمشيو ل Text 3، مع غنقرا تا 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 غنلقى Stress abzubauen. ها هي Stress abzubauen، تخفيف التوتر. تخفيف التوتر، حنا غنعاونو الطلاب المرهقين بشنو؟ بتخفيف التوتر. صافي 3 مشات، نمشيو ل4. قلنا freie Plätze im Tanzkurs، غنديرو Tanzkurs. Tanzkurs وباش غنعلموها 4، غنعلموها انا شخصيا كنت معلمها ب Hip Hop. Hip Hop Tanzkurs يعني واحد Hip Hop، واحد النوع ديال ال Tanz، واحد النوع ديال الرقص Hip Hop. صافي كتجي ساهله، كتجي ساهله صراحة الله. الا بانت لكم شي كلمة هنا اخرى ديروها. انا كانت باينة ليا Hip Hop، مع كنقرا كتب لي Hip Hop Tanzkurs نيشان، تجيني في راسي نيشان. صافي سالينا الرابعة، غنمشيو للخامسه. Keine Zeit für Langeweile، الملل هو ال mot-clé ديالنا هنا Langeweile. مع غنمشيو 5 5 5 5 غنلقاو Langeweile، langweilig. صافي alors ال thème حتى هي ساليناها، غنمشيو نخدمو هذا. Alors هذا كاين شنو الكلمة؟ Tanzkurs باش معلمينها voilà. هذا كاين لا، هذا كاين لا، هذا كاين يا. باشنو علمنا Freizeit وعلمنا ب Jugendlichen. اي Freizeit كافيه، كتزيد حتى Jugendlichen زيد. وصراحة مزيانه كل زدتي les mots-clés، فهمتي؟ كل ما كتحيد هذاك الاحتمال ديال نهار الامتحان الله يحفظ تقدر تستخيصها ولا شي حاجة وتولي تولي زعما ناسي ولا شي حاجة. اللهم زيد les mots-clés عازيد. Alors قلنا هنا هذا كاين يا كاين باش كنا علمنا فيها شنالا شي حاجة عالية وسريعة، شنو هي؟ Voilà Hilfen für überforderte Schüler. باش علمنا überfordert مرهق، مرهقين. عاونا التلاميذ المرهقين شنو؟ Voilà keine Zeit für Langeweile. Langeweile هي ال mot-clé ديالنا. نمشيو دابا قلنا دابا Begriff Extremsport، علمنا ال Extremsport مع اشنو؟ هاي Extremsport هي الرياضات الصعبة، الرياضات العنيفة، الرياضات الخطيرة. Voilà مع höher schneller. هاي شي الرياضات العنيفة وما تيكونوا عاليين بزاف، وما تيكونوا صراع بزاف، فهمت؟ Voilà Text جوج. Alors Text جوج كنا علمنا Freizeit، ها هي كنا علمنا ب Jugendlichen، ها هي. جوج Freizeit Jugendlichen فينا هما؟ Voilà جوج. شنو الثالث؟ Voilà، Stress abzubauen، Stress abzubauen، تخفيف التوتر. شكون اللي غادي نخففو لهم التوتر؟ التلاميذ المرهقين. Voilà، ها هما ثلاثة، ربعة. Voilà، ربعة. كنا علمنا ب Hip Hop هنا وب Hip Hop هنا. بغيت تزيد شي mot-clé اخرى، كاينه واقيلا شي mot-clé اخرى ولكن ما بقيتش عقلت عليها شنو هي. Tanzgebot، tanzen، Tanz، شي حاجة تعلمها بشي Tanz واقيلا. المهم مبقيتش عقلت. المهم حنا علمنا ب Hip Hop صافي. ربعة مع شنو؟ مع أ. خمسة. OK، خمسة. باش كنا علمنا خمسة. Voilà، ها هي langweilig. خمسة هي مع من؟ مع G. خمسة. اويلي ثلاثة. Alors سالينا دابا اللازم، سالينا جوج تيمات اخرين اللي هما ال alte Spiele و Tanzkurs. كنتمنى انه هادشي يكون زعما فادكم. وشوف ملي كنقول لك واحد الحاجة، ملي كنقول لك انا تبع استراتيجي ديالي مثلا باش تجيب بها نقطة زوينة وباش تجيب بها امتحان، راه ما تنقولش لك ما تحاولش تفهم، لا حاول تفهم، دير مجهود، ترجم، فهم مثلا هاد العناوين فهمهم. انا راه كنت فاهمهم، انا ماشي تنقول لك انا دير هادشي تنقول لك لا، فهم ودير كلشي، ولكن ملي تبغي تخدم خدم بعقل، خدم كيف ما تنقول لك انا، ولكن فهم انت، دير مجهودك الخاص انت صافي. Voilà، حتى هنا وتفاهمنا على هادشي. Alors دابا غندوزو للقسم الثاني ديال الفيديو اللي هو Schreiben. Schreiben يعني حبيب الملايين، بزاف كيجيبو فيه zéro، فهمت؟ ما عرفتش علاش صراحة الله، واش الناس ديال اللي كيديو ما خداماش، واش بزاف الحوايج صراحة الله ما كيكونش مفهومين. المهم هادشي كيتريكوردا مزيان. Alors Schreiben راه حالو ساهل. اول حاجة كنخدموه ب Struktur. Struktur كتمشي ليا مع التيمات كاملين. ملي كنقول لك تيمات كاملين يعني Struktur كتمشي مع التيمات كاملين، ولكن انا كنكون ذكي كنعرف نخدم بها في التيمه وتنعرف نخدم بها في التيمه. Alors Struktur ديالي خاص يكونوا فيها 5 ديال les Punkte، خاصهم يكونوا فيها. ما فهمتينيش انا عارف، انت يحل معايا عقلك ان شاء الله كلشي غادي يوضح. ملي كتبغي تكتب Struktur ديالك خاصك تحترم واحد 5 النقاط اللي غنقولهم لك انايا. اول نقطة خاصك تدوي عليها واللي خاصها تكون في المقدمة، اللي هي علاش اختارينا حنا هذيك الشركة، او علاش اختارينا هذيك ال service. صافي، علاش ملي شفنا الاعلان ديالها اتيرانا وبغينا ناخذ ديك ال service. هذه الاولى خاصها تكون في المقدمة. ثاني نقطة، شنو كنتي كتسنى منهم، اولا شنو كنتي كتمنى منهم، فهمت؟ شنو كنتي كتمنى من هاد ال service ولا من هاد موالين هاد ال service اللي هي الشركة اللي دارت الدعاية لراسها. ثالث نقطة اللي هي اشنو هما قالوا في الاعلان ديالهم وما كانش. رابع نقطة كيخصك تعبر على عدم الرضا ديالك، ال Unzufriedenheit، كتعبر على عدم الرضا ديالك، زائد في حالة عدم الإجابة انت شنو غادي دير. صافي، هادو هما النقط اللي خاصهم يكونوا في Struktur، فهمتوني؟ انا غنعطيكم دابا Struktur. شوف كنقول من دابا كل واحد يتحمل المسؤولية ديالو. Struktur اللي غنعطيكم انا محروقة، انت غتهز بحال غتمشي وغادي تحاول تكتب بيدك، ماشي ب ChatGPT، بيدك غتكتب بحالها، صافي. غتحاول تكتب بحالها بالاسلوب ديالك باش تتفادى حالة غش. انا كنوصي وتنعاود، علاش؟ حيتاش هاد الشخايب اللي غنعطيكم راه تحرق، وإلا مشيتي حتى كتبتيه انت راه ال système وال robot ديال ال TELK راه يديتيكتيك ويعرفك جايبها من برا. كل واحد اللهم اني انذرت، اللهم اني بلغت، ولا شي حاجة بحال هكا، ما عرفتش كيفاش كيقولوا ليها. المهم عاودني منكم، انا غنعطيكم هاد الشخايبين هادي باش نشرح، اللي بغى يهزها يخدم بها سوقو هذاك. الا جاب zéro ما يجيش يقول لي صفوان جبت zéro ولا شي حاجة، هو يعرف راسو راه فالصو، راه zéro هو ملي هزها ومشى خدم بها. خاصك ضروري خويا ولا اختي تبدلها، فهمت؟ خذ نفس الهيكل، خذ نفس الافكار، ولكن بدلها. Alors ندخلو حنا بعدا نتفقوا على واحد الحاجة. ال Schreiben كيجينا على هاد الشكل هذا بحال هكا، ياك؟ وكيجينا في التحت، هذا هو الاعلان تيكون هو هذا اللي normalement طرحات الشركة. كيجي التمرين اللي هو هذا التمرين، كيعطوك واحد الحالة اللي طرات لك انت اللي هي هذه، وكيعطوك معاها 4 ديال النقاط. هاد 4 ديال النقاط هما اللي خاصك تدوي فيهم. TELK ال système de TELK تيقول لك، اخونا في الله، اختنا في الله، استغفر الله، تيقول لك الا كنتي قادر انك تكتب على هاد 4 النقاط كاملين كتب عليهم. هذه اول حاجة. تيقول لك ثاني الا ما كنتيش قادر تكتب عليهم ب4 كتب على 3، يعني كتب على هادي وهادي وهادي، او لا كتب على هادي وهادي وهادي، او لا كتب على هادي وهادي وهادي، المهم 3، فهمت؟ يعني كتب على 3. ما كنتيش قادر غتكتب لي على 2 النقاط ونقطة من عندك، غتكتب لي على هادي وهادي مثلا ونقطة من عندك انت، او لا غتكتب لي على هادي وهادي، او لا هادي وهادي ونقطة من عندك انت. مفهوم؟ Voilà، حتى لهنا اتفقنا. غنمشيو دابا لل Struktur. ال Struktur غنمشيو ليها وغادي نفهموها مزيان ان شاء الله. نصغرها بحال هكا. Voilà، ال Struktur هي كالاتي. كيكون عندك في البداية في الاول كيخصك تكتب سميتك وكنيتك، كتكتب Stadt المدينة اللي مدوز فيها انت الامتحان، وكيكون عندك ال code postal. كتخربقوا هذا، كدير واحد 5 الارقام كتخربقوا، كتخلي واحد ال espace ها هو، وكتعاود دير espace باش تهبط للسطر ثاني. المهم كتخلي espace بين هنا وهنا، راه كلشي عارف كيفاش يدير لها. كتكتب المعلومات الشركة، هاد المعلومات ديال الشركة فين كتلقاهم؟ كتلقاهم في ال Angebot اللي عطاوك. علاش هنا ما كاينش؟ هنا ما كاينينش حيتاش المهم هادشي مسرب. غنشوف ها هما بحال مثلا في ال Thema هادي المعلومات الشركة فين هما؟ هما هادو. كتهزهم وكتكتبهم كيف ما هما. ديال النقطة الثانية كتكتبهم كيف ما هما، بكبيره بكبيره، فاصلة فاصلة. غنوريكم واحد المثال اخر ماشي هذا، هذا يقدروا يعطوكم بحال هكا. الا عطاوكم بحال هكا كتكتب غير 3 سطور الاولى، حذاري ثم حذاري ثم حذاري. شي واحد يمشي يكتب التليفون ويكتب الايميل في ال Schreiben، نقول لكم حذاري ثم حذاري، كينقصوا النقاط. صافي، النمرة والايميل ما يتكتبوش، فعلى طول ال Schreiben وعلى طول يعني Struktur كاملة ما تكتب حتى نمره وما تكتب حتى شي ايميل. بتقول ايميل قول ايميل بحال هكا، ما تقولش ايميل وتقول مثلا bla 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 @gmail.com، تكتبها بحال هكا ليهم. لا، ما تكتبش لهم مثلا زائد 212 6 هذا، لا، ما تكتبش النمرة وما تكتبش email. Voilà، اتفقنا على هادشي. Alors قلنا معلومات الشركة كتهز 3 سطور الاول، هادو ملي كتهز Hersteller، Molkerei، Alpengeschmack، Lindauer Straße 5. المهم هادشي هذا هو ال code postal ديالو. لا خدام. Alors نكملو حد هنا مفهوم. اشنو كنجي كندير هنا؟ كندير واحد ال espace اخر كنخليه، وكندير espace اخر باش نجي لهنا. كنبقى مورك على espace حتى الاخر، يعني حتى في القنت على اليمين. كنكتب التاريخ بحال هكا، تيكون نهار Punkt الشهر Punkt العام. صافي، مفهومه؟ مفهوم، الحمد لله. كنجيو تاني كنديرو espace، كنخليو فراغ، كنعاودو نديرو espace باش نهبطو وكنكتبو بحال هكا بالضبط betreff Beschwerde. اغلب التيمات كتكون Beschwerde، كتكون شكاية حول service، حول خدمه. يعني ديما اصلا في اغلب الاوقات غتبقى تكتب بحال هكا Beschwerde über den Service، واش كندير، über den Service Ihren، لا، Ihrer Firma. وكتكتب سميت ال Firma، كتكتب سميتها بحال هنا. صافي، يعني شكاية حول خدمة شركتكم، فهمت؟ بحالك كتخلي تاني espace، كتهبط لتحت وكتكتب تاني sehr geehrte Damen und Herren. كتكتبها صحيحه وعقل، وكتكتبها صحيحه وكتكتبها ب S majuscule، وكدير فاصلة في الاخر. وواحد القضية اخرى، voilà، مزيان اللي عقلت عليها، اللي عقلت باش نقولها لكم. مثلا جيت كتب مثلا شي كلمه، كنكتب بحال هكا، عفوا، مثلا جيت نكتب بحال هكا في ال Schreiben ديالي ich habe مثلا ein Auto gemietet مثلا، وهنا بغيت ندير فاصله، ما غاديش ندير espace وغندير فاصلة وندير espace ونكتب. لا، ما كنديرش هاد القضية هادي. شنو كندير؟ كتبت ich habe ein Auto gemietet، كندير فاصلة حدا T بالضبط، وعاد كندير espace وعاد كنكمل. هادي ما فيهاش غلط، هادي فيها غلط عند التالك، عقلوا عليها، هادي فيها غلط. يعني الانسان يكتب الفاصلة حدا الكلمه، النقطة حدا الكلمه، عاد يدير espace بحال هكا، جوج النقاط حدا الكلمه، عاد يدير espace. صافي، هادي مفهومه حتى هي. عاد كيدير انا betreff، كاتبها حدا جوج نقاط حدا betreff، وعاد دير espace وكتب Beschwerde، فاصلة ديال sehr geehrte Damen كاتبها هنا. صافي، هادي مكتوبة هنا، هادي هنا، شو هادي هنا، هادي هنا. المهم راه فهمتوا ال concept، يعني خاص داكشي يكون حدا. alors حد لهنا كلشي مفهوم، ياك ولا لا؟ حد لهنا الحمد لله كلشي مفهوم. alors دابا غادي ندخلو في Struktur ديالنا. قلنا اول نقطة في Struktur ديالنا شنو خاص يكون فيها؟ خاص يكون فيها علاش حنا اختارينا هاد ال service، علاش. نقراو وغنفهمو. also vor kurzem، وغتنتبهوا لواحد الحاجه، w اللي مكتوبة هنا مكتوبة minuscule، مكتوبة صغيره. alors علاش؟ حيتاش كاين عندنا هنا فاصله، ديما الحرف الاول في ال Schreiben تيكون صغير حتى هو. صافي، مفهومه؟ مفهوم. Also vor kurzem bin ich auf Ihr Angebot im Internet gestoßen, das mein Interesse geweckt hat. Aus diesem Grund habe ich mich entschieden. حنا نعرفو كيفاش نعمرو هادي. اشنو قلت انا هنا دابا؟ اطلعت مؤخرا على عرضكم عبر الانترنت وقد اثار اهتمامي. هنا فين قلت لك علاش اختارينا الشركه، علاش؟ حيتاش اثار الاهتمام، لذلك قررت استخدام، ماشي خدماتكم، لذلك هنا كانت واحد اللعيبة قديمه، لذلك وكاين هاد النقاط هنا. Aus diesem Grund habe ich mich entschieden. هنا كيفاش غنعمرو هنايا؟ هذا هنا ديك فين غنبدا نخدم واحد شوية عقل. نرجعو لل Thema ديالنا اللي هي Autovermietung اللي بغينا نخدمو عليها دابا. شنو تيقول لك هنايا؟ شنو تيقول لك هنا؟ هنا اعلان، وهنايا المطلوب منك. شنو قال لك في المطلوب؟ قال لك: Sie haben bei der Autovermietung Neustadt ein Auto fürs Wochenende gemietet. قال لك اودي انت كريتي في عطلة نهاية الأسبوع واحد الطوموبيلة من عند هاد الشركة اللي هي Autovermietung Neustadt، ياك؟ Leider waren Sie mit dem Auto und mit dem Service der Firma sehr unzufrieden. ولكن للأسف انت ما كنتيش راضي على الطوموبيلة وعلى الخدمة ديال هاد ال Firma، ديال هاد الشركة. Das Auto war weder modern noch sauber und Sie konnten keinen Service-Mitarbeiter erreichen. قال لك هاد الطوموبيله راه ما كانتش weder ما كانتش جديده، modern هي ديك جديدة اولا عصريه، وما كانتش sauber وما كانتش نظيفه، und وحضراتكم Sie konnten keinen Service-Mitarbeiter erreichen، وما قدرتيش توصل لحتى شي واحد من ال Service-Mitarbeiter، يعني ما قدرت ملي كتصل بهم حتى واحد ما كيجاوبك باش تقول لهم هاد المشاكل، فهمت؟ قال لك schreiben Sie، المهم schreiben هنا كتب واحد الايميل. المطلوب منا راه عرفناه. انايا في اول حاجة كنعمر، ملي كنعمرها من المطلوب من عندي هنا. يعني اشنو درت انا هنايا ملي غنجي نكتب لهم انايا في هاد ال Schreiben هذا؟ شنو غنقول لهم؟ Aus diesem Grund، لهذا السبب قررت شنو؟ انا كندوي مع الشركه، قررت انا شنو؟ قررت نكري من عندهم واحد الطوموبيله. هي هاد الجملة بالضبط، هي هاد الجملة هادي بالضبط، غير كيخصني نحيدها من ال Perfekt وكيخصني ندخل عليها واحد zu. انا نوريكم كيفاش. اشنو قررت انا؟ قررت Aus diesem Grund habe ich mich entschieden ein Auto bei der Autovermietung Neustadt fürs Umlaut Wochen نديرو لها هكا Wochenende zu mieten. Voilà, Punkt. Also شنو قلت لهم هنايا؟ Aus diesem Grund habe ich mich entschieden, ein Auto bei der Autovermietung Neustadt fürs Wochenende zu mieten. هانتوما باش تفهموا معايا مزيان، الله يرضي عليك والله يرضي عليك. Voilà، مزيان مزيان. اش قلنا هنا؟ قلنا Sie haben bei der Autovermietung Neustadt ein Auto fürs Wochenende gemietet. حنا منين خدينا من bei der Autovermietung Neustadt ein Auto fürs Wochenende gemietet. باش بدينا ب ein Auto، حيت هي normal باش خاصك تبدا. المهم هادشي كيبقاو انت وقرايتك تاني، فهمتي؟ هادي باينة normal، مباينة خاصك تبدا ب ein Auto. المهم Aus diesem Grund habe ich mich entschieden, ein Auto bei شكون؟ من عند من كريتيها؟ كريتيها من عند الشركة، من عند هاد الشركة اللي سميتها Autovermietung Neustadt. Alors كرينا ein Auto bei der Autovermietung Neustadt، أو تقدر تقول لهم ein Auto bei Ihnen، ولكن حنا كنقلبوا على أكبر عدد ديال الكلمات نكتبوهم في ال Schreiben ديالنا. يعني كتب لي Autovermietung Neustadt، ما تكتبش لي Ihnen، حيت Ihnen غتكتب لك كلمة واحدة، في حين bei غتكتب لك der كلمه، Autovermietung كلمه، Neustadt كلمه، فهمت؟ صافي. Fürs Wochenende gemietet. Gemietet شنو هو ال Infinitiv ديال الفعل؟ هو mieten، هو كرا، اكترى يكتري، المهم هو mieten. قبل من mieten كنزيدو zu. Alors الفعل ديالنا كنرجعوه في ال Infinitiv ديالو، ومن قبل منه كنديرو zu. صافي، هادشي اللي كاين. انت عمرتي دابا اول فراغ عندك. حد هنا واش كاين شي سؤال؟ الا كان شي سؤال خليه لي في commentaire ونكملوا. الفقرة الثانية ما فيها الحمد لله. شنو غنعمرو؟ Alors غادي غير نقراوها باش نفهموها وصافي. Also واش قالك؟ Ich bin davon ausgegangen, eine zuverlässige und qualitativ gute Dienstleistung zu erhalten, besonders weil Ihr Unternehmen einen guten Ruf genießt. Allerdings entsprach der Service, den ich bekommen habe, nicht diesen Erwartungen und war insgesamt enttäuscht. بمعنى كنت اتوقع. حنا شنو قلنا في ال Punkt الثانية ديال Struktur؟ شنو خاص يكون فيها؟ شنو كنتي كتسنى منهم، او لا شنو كنتي كتوقع منهم، او لا شنو كنتي كتمنى انه يكون فيهم؟ شنو قلنا حنايا؟ قلت كنت اتوقع الحصول على خدمة موثوقة وعاليه الجوده، لا سيما بالنظر الى سمعه شركتكم الطيبه، ومع ذلك لم ترقى ولا لم يعني لم ترقى الخدمة التي تلقيتها إلى مستوى هذه التوقعات وكانت مخيبة للآمال بشكل عام. هذه كتعبر بها على اشنو كنتي كتتمنى منهم. كنت كنتمنى منهم واحد ال service اللي زوين، كنت كنتمنى لهم واحد ال service اللي واعر، ما كنتش كنظن انه غيكون هادشي بحال هكا. صافي، هادشي اللي كاين. استغفر الله العظيم. ثالث فقرة كتبدا nachdem. ها هي nachdem. Nachdem من بعد انا من بعد شنو؟ من بعد انا شنو درت؟ من بعد انا ما كريت من عندكم نتوما الطوموبيل. راه نفس هاد الجملة هادي غير هو تاني غترجعها ل Perfekt، دابا غترجعها للماضي. Also شنو غادي نقول لهم هنايا؟ Nachdem ich، المهم nachdem راه عارفينها، كتلوح لنا الفعل الاخر، كدير الخدمة ديال weil وديال dass. Nachdem ich ein Auto bei der، ما غاديش نكتب der Autovermietung Neustadt، ما نكتبش سميت الشركه، نتوما كتبوها، انا غنكتب غير Ihnen. Also nachdem ich ein Auto bei Ihnen، هنا فين غنرجع؟ غنرجع، المهم نكتبو فيها Wochenende، حتى هي Wochenende. ما كتبتش u Umlaut، ما في اللي يبقى يقلب ال clavier. Also nachdem ich ein Auto bei Ihnen fürs Wochenende، شنو درت ليها هاد ال Auto؟ شنو درت ليها؟ كريتها. كريت mieten. Mieten في ال Perfekt شنو كيمشي؟ هو gemietet، ومع ايش كيمشي؟ كيمشي مع ال haben. Also gemietet haben. يا صافي، عمرنا دابا ثاني فراغ عندنا. Also nachdem ich ein Auto bei Ihnen fürs Wochenende gemietet habe, traten mehrere unerwartete Schwierigkeiten auf. Zum einen wurde angegeben, dass، نفهموا هادشي شنو هو. بعد أن اكتريت سيارة من حضراتكم لعطلة نهاية الأسبوع، ظهرت عدة صعوبات غير متوقعة. صافي، أولا هي هذه zum einen wurde angegeben, dass، أولا قيل إن، قيل فين؟ يعني في ال Angebot. أولا قيل dass، شنو قلتو؟ ها هنا فين غتجي شوية ديال التحرميات. هادشي اللي قالو في ال Angebot فين غنلقاه انا؟ بالسلام نرجع لل Angebot وغنلقاه. ها هو، اشنو قالوا هما في ال Angebot؟ ها هي، قرا. المهم خاصك ضروري تقرا Angebot، خاصك ضروري تترجمو. قرا، عندي الترجمة هنايا، اسمح لي، لا ماشي هي هادي، ماشي هي هادي، ويلي الترجمة مشات. ها هي الترجمه، الترجمة هي هادي. المهم انت خاصك تمشيو الترجمه، انا ما غاديش نخدم معاك الترجمة هنايا. شنو قالوا هنايا؟ قالوا wir stellen Ihnen ein modernes, sicheres und sauberes Fahrzeug zur Verfügung. بالترجمة ديالها شنو هي؟ هاي، سنوفر لكم سيارة حديثة. وآمنة ونظيفة. Also حنا هاد الجملة هادي هي اللي غادي نشدوهم منها. قلتوا لينا نتوما الشرفة لأنكم كتوفروا طوموبيلة جديدة آمنة و sauber اللي هي نظيفة. كيفاش هادي غنشدوها تاني وندخلوها ليهم تاني تما؟ كي غنديروا لها؟ فين هي؟ ها هي das. دابا شكون اللي قال؟ هما اللي قالوا، يعني هما شكون؟ Sie. هادي ديما غتكون تاني، راه ديما واخا هما كاتبين هنا wir، هنا غنديرو sie. عندنا ال das شنو كدير الفعل؟ كتلوح باباه في الاخر، يعني wir هاد Ihnen اللي هي حنا هما الزبناء ديالنا، يعني dass sie Ihnen. Ihnen بحال تقول دابا على راسك اللي هي uns، uns. Dass sie uns ein modernes هيا sicheres und sauberes، نقولها Auto بلا ما نقول هذيك Fahrzeug، Auto zur Verfügung. واش كندير؟ خاصنا الفعل دابا اللي هو stellen مع sie، sie stellen. اخويا sie stellen هاك هاك بحال هكا بالضبط. Alors شنو قلنا هنايا؟ Zum einen wurde angegeben, dass sie uns ein modernes, sicheres und sauberes Auto zur Verfügung stellen. كتقدموا واحد الطوموبيلات اللي جديدة، قلتو في ال Angebot ديالكم انكم كتقدموا واحد الطوموبيلات اللي جديدة آمنة و نظيفة. Was ich jedoch nicht bestätigen kann. هاد الشيء انا ما قدرتش ناكدو، انا ما قدرتش ناكدو، يعني هاد الشيء ما كاينش. Alors zum anderen ist mir ثانيا aufgefallen dass. ثانيا لاحظت، aufgefallen لاحظت dass. شنو لاحظت؟ شنو ال Punkt الاخر اللي خصنا ندوي عليها واللي خاصها تكون ديما حتى هي؟ شتي انا هادي كنرشحها ديما تكون، قليل فين ما غتكونش. Dass هي هادي ich keinen Mitarbeiterservice, kein ihr, عفوا ihre Mitarbeiterservice erreichen kann. ثانيا لاحظت انني ما كنقدرش نوصل لخدمة الزبناء ديالكم، يعني كنتصل بكم، كنعاود نتصل بكم، كنعاود نتصل بكم، حتى واحد ما كيجاوبني. Voilà ساليتي ال Schreiben ديالك، عمرتي كاع داكشي اللي خاصو يتعمر. هادي كتبقى يعني ما فيها حتى شي حاجة اللي خاصك تعمرها، ديما كتبقى تعاود في اي حاجة. غنقراو هذا. Diese Situation hat bei mir zu großer Unzufriedenheit geführt. Aus diesem Grund bitte ich Sie, eine passende Lösung zu finden. Ich erwarte entweder eine Entschuldigung oder eine angemessene Entschädigung. Sollte ich innerhalb von 7 Tagen keine Rückmeldung erhalten, sehe ich mich gezwungen, weitere Schritte einzuleiten. بمعنى لقد سبب لي هذا الوضع استياء بالغا، لذا أرجو منكم إيجاد حل. ألو بلاتي قبل ما نكمل، شنو قلنا في الفقرة الرابعة؟ شنو خاص يكون فيها؟ خاص يكون فيها عدم الرضا، كتعبر على عدم الرضا ديالك، زائد في حالة عدم الإجابة، زائد أنهم إلى ما جاوبوك. لقد سبب لي هذا الوضع استياء بالغا. هنا فين كتعبر على عدم الرضا ديالكم. لذا أرجو منكم إيجاد حل مناسب، أتوقع إما اعتذارا أو تعويضا عادلا. هنا فين غندخلو في النقطة الثانية ديال في حالة عدم الإجابة. وفي حالة عدم تلقي رد خلال 7 أيام فسأضطر لاتخاذ إجراءات أخرى. صافي، وكتسد Mit freundlichen Grüßen وكتعاود سميتك وكنيتك. ببساطة، بكل بساطة، هذا هو ال Schreiben بكل بساطة. راه والله يتساهل بنادم، غير هاد Struktur غتجيك في الاولى مريضه، ياك؟ غتخدم على ال Schreiben الاول، وغتخدم على مثلا ال Thema الثانيه، ال Thema الثالثه، اقسم بالله الا غتولي كطير فيها. غتولي اي موضوع حطولك غتولي تاكل، غتولي طير فيه، غتولي تجبد داك الشيء دغيا. غتمشي كيف ما قلنا هنايا، اول فراغ عندك غتمشي ما غتمشيش للاعلان، غتمشي لداك الشيء اللي تحت الاعلان اللي كاتب. فاش قال لك Sie haben ein Auto bei der Auto، فهمت؟ هذيك كيف غتعمر انت اول تعميره عندك غتعمرها من تما. ثاني تعميره اللي هي nachdem ich، نفس هذه، غير هو ما كتوليش في ال Perfekt، غير هو كترجع، عفوا، كترجع لل Perfekt، يعني كدير gemietet habe ماشي zu mieten. صافي. والثالثه، ثالث تعميره عندك فين هي؟ هي dass Sie modern. هنا ملي كتهزها نفسها من ال Angebot. وهذه قلنا ديما كتبقى تعاود اغلب ال service. راه انت كتاخذ service، فهمتي؟ كتاخذ service، كتاخذ واحد الخدمه من عند شركه ولا من عند quelque soit، ما عرف شنو هي. ملي كتاخذ خدمه ضروري كيكون عندهم هما Service Mitarbeiter، ضروري كيكون عندهم خدمه الزبناء، فهمتي؟ و Punkt زوينه انك تذكرها، يعني تذكرها ديما تذكرها. يعني ها هو انت عندك هاد الفراغ، هاد الفراغ، عفوا، هاد الفراغ، هاد الفراغ، هاد الفراغ، كلشي عرفتي تعمرو دغيا كلشي. راه كنقول لك انا ال Schreiben راه حرام يديك حتى ربع ساعه في نهار امتحان، خاصك تزرب عليه واحد الزربه خطيره. ايوا حتى لهنا كيكون الفيديو ديالنا تسالى. انا عارف ال Schreiben غادي يسولوا عليه بزاف. شوف، عندك اي سؤال مرحبا باي واحد سولني، مرحبا بكم كاملين. الحاجه الاخرى اللي غندير، كيبان لي بلي غادي ندير وقيله groupe واتساب. غندير شي groupe واتساب وغادي نحلو للجميع، يعني كلشي غادي يدخل ليه، وتما اللي عنده سؤال غادي يعني غيسول تما، بغا يسول في commentaire يسول غنجاوبو، بغا يدخل يسول في groupe واتساب يدخل يسول، فهمت؟ و ان شاء الله غنجاوب اي واحد، واللي خاصه شي حاجه مرحبا. Alors وصلنا للاخر ديال الفيديو. اسمحوا لي بزاف حيت ما كنعرفش نهضر وما كنعرفش نشرح، انا اخر واحد في هادشي ديال انني نشرح، والله كنعرفش نشرح كاع للناس، ما عرفتش علاش، اسمحوا لي. كنتمنى انه هادشي اللي قلت انه يعجبكم، وزعما الشرح ديالي يكون واضح للجميع. شكرا لكم حيتاش وصلتوا حتى لهاد النقطه ديال الفيديو، حتى لهاد النقطه، حتى لهاد الدقيقه هادي. نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله، نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.